هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة. طبعا اليوم حلقتنا على الطوبة، وهسه ذيك الطوبة. هنثبت الكاميرا ونرجع لكم. هسه ثبتت الكاميرا، يلا نشوف. هلا، كيف عباس؟ وحدة، لا تقولون طبخ منا. يلا يلا، حلو. نقول انا قبل، تعال نروح. لا. انا صديتها بيدي. اركب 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 اركب. هاي وين؟ مو باعة. يا بابا، عالية وطيعتها. مثل شورت باع هسه هيك باوع. هيك باوع، هيك. بس شوف شو قطتها. يلا راح، اركض اركض. ايوه والله، هذا طول بديت انت تحكي. شباب، طبعا نضيعوها. شفتوا الكاميرا على اجا ايمن حسين. مو جول. يلا، 2-2-0، اركض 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 اركض. حلوة حلوة، انا ما قال لحسين. like واشتراك. واي. شلون هالصدة؟ اركض اركض اركض. شوت عدل. انت كلها عايرات. شباب، مو لنا كل ساعة نقول لكم like واشتراك، انتوا حطوا، انتوا حطوا. عباس. لا، انا ما اجيب الطبخ، انا استراحة. لا لا، like واشتراك، تعبت. بس فتحة. ايه، تصوير. لا تعصب. هاي ثبت الكاميرا. جرب شوي، جرب، يلا. 2-3. الله يطيح حظك بسرعة، حد يسد عليها. هاي يسرى. راوي ما عالية. كنت جيب، اركب. تلعب بوبجي؟ يلا. اركض. ذبها ذبها ذبها. ها؟ ذبها. شحاطة. ايه، ذبها. 3-3. بس هذا راح الجول الرابع. من يقول؟ هسه تشوف. بس قام اذا ما قال، اذا قال الرابع يعني الرابع. بس الرابع، اركض. انت غير مالتك. صدق انت هسه. هلا يلا يلا. نجرب. يلا هبطل. 4-4. واحد يعادل الثاني. راح له خطأ. 5 قبل تنتهي، يعني هسه انا اذا جول افوز. لا مو تقول. قولي، وإذا أنا هالمرة ما قولت، إذا قولت وأنا قولت يعني نرجع هم نكمل، وإذا أنا ما قولت وأنت قولت يعني ما نكمل. 5. هسه أنا. يلا حلو. أي. تعبت. وين راح؟ ذاك. ها. لكنها كرة ميسي، كرة كريستيانو رونالدو. ثبت الكاميرا لك. ميكانيكي. هالمرة ذات قوة؟ لا يابا، انت 3 انا 5. لا 3-4. هالمرة تقول ما تقول افوز انا. انا 4. مسكين خلي ذا مالاتك عليك. تعادل. ها؟ تعادل والله. قدرها. شباب وانا 4 وهذا قولت الخامس. لا كذب، انا فايزة. لا ما يكذب العباس، انا تعادل. راح ننهي الحلقة، خلوا like واشتراك. يلا bye bye يا عزيزي.